السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع شي صهد؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. بما ان الصيف دخل والجو بدا تيسخن، فكرت نشارك معكم كلاص اقتصادي ومن اروع ما يكون. كما كنعرفوا الاطفال ما تيقدروش يستغناو عليه، علاش ما نصيبوهش ليهم؟ تنتمنى تشجيعاتكم بلي لايك والاشتراك في القناة والبارطاج بين الاهل والاحباب باش تعم الفائدة، والضغط على زر الاشتراك الاحمر باش يوصلكم كل جديد. نبداو بالمقادير وطريقة التحضير. اول مرحلة غادي نبدا بالنوغاتين. غادي ناخذ مقله، غادي نشعل عليها النار تكون مهيله بزاف، ونخلي سنيده تذوب على خاطرها. ضروري نقص العافيه على سنيده باش ما تحرقش. ومن بعد ناخذ واحد معلقه ديال الخشب، معلقه خشبيه باش نحرك. نبدا نحرك في السنيده تذوب، حتى تذوب سنيده في الجوانب والوسط لا، يعني خاصني نحركها باش تذوب سنيده كامله. ما تبقاش سنيده، ما يبقاوش حبوب ديال سنيده، يعني سنيده ما تذوبش، خاص سنيده كلها تذوب. ترجع سيرو فاش غادي نديرو اللوز. ضروري النار تكون مهيله، تنأكد على هذه المساله، وخاصني نحرك مزيان باش تذوب ليا سنيده. اللي بغى يضيف اللوز ولا الكركاع ولا الكاوكاو ممكن يضيف اي حاجه عندكم متوفره في الدار. انا عندي من بعد ضفت 100 غرام ما بين اللوز والكاوكاو، ضفتهم في السيرو وخاصني نحرك مزيان دون توقف. خاص الكاوكاو واللوز يتلبسوا بهذا الكراميل، تيتحمروا مزيان ونطفي عليهم. من بعد حطيت النوغاتين اللي صايبت معكم فوق ورق الزبده، واللي ما متوفرش ليه ورق الزبده يدهن رخامه ويحط فوق الرخامه، راها ما غاديش تلصق. صافي غادي نخلي النوغاتين يبرد على خاطرو، وغادي نمشي معكم المكونات ديال كلاص. تاج المقادير ديال كلاص: عندي نصف لتر حليب، عندي كريم شونتيي، هاد الكريمه، واللي بغى يدير كريم فريش سائله يدير نصف لتر. عندي فلون ديال فريز ودانون ديال فريز، عندي فلون ديال كراميل ودانون ديال كراميل، وعندي دانيت عفوا ديال كراميل، وعندي فاني، كيس ديال فاني. نبداو على بركه الله. بسم الله. ناخذ العجانه وندير فيها مسحوق ديال كريم شونتي، وغادي ندير نصف لتر ديال الحليب اللي درته في الفريغو تبرد مزيان. الفوي درتها في الفريغو بردات مزيان. وغادي ندير واحد الشاصي ديال فاني،
وغادي نطرب. صافي الكريمه ديالنا وجدات. ما خاصناش نطربوها اكثر من القياس بزاف، خاصنا نخليوها على هذا القوام بحال هكا. ودابا غادي ندير فيها، نزيد فيها 3 ديال النكهات. غنخلي الاولى ديال فاني، وندير ديال فريز، وغادي ندير النكهه الثالثه ديال كراميل. دابا غادي نفرق الكريمه على 3. نخلي ديال فاني، ها هي ديال كراميل، وها ديال فريز. نزيد هذه شويه. غنبدا بديال فاني، عفوا بديال فريز، نخوي مسحوق ديال فريز، ونزيد عليه دانون ديال فريز حتى هو، ونخلطهم، نعاود نخلطهم ونرجعو. صافي كملت.
دابا غادي نديرو في هاد الباسين صافي. ساليت النكهه الاولى ديال الفريز، غادي ندير ليها بلاستيك غذائي من الفوق ونغطيها ونديرها في الفريز. دابا غادي ندير النكهه الثانيه. غادي ندير فلون كراميل وغادي ندير دانيت ديال كراميل وغادي نخلطهم في العجانه. صافي كملت النكهه ديال الكراميل. غادي نديرها في هاد لاباسين. اللي بغى يدير ديال الشوكولا يدير فلون ديال الشوكولا ودانون ديال دانيت وشوكولا. كل واحد يدير النكهه اللي بغا، فريز، فرامبواز، النكهه ديال القهوه، كل واحد يدير النكهه اللي بغا. صافي غادي نغطيها بالسلوفان ونغطيها بالغطاء ديالها وندخلها مجامد. النوغاتين ها هو وجد، حيدته من ورق الزبده وغادي نبقى نقطع فيه بطريقه عشوائيه باش نزوق. ونخلي طرفه كبار بحال هكا باش نزوق. هاد النوغاتين سبق لي وحضرته معكم في كلاص درت في القناه ديالي، كلاص بريستيج، ودابا عاودته معكم بطريقه جديده. صافي غادي نخلي غير هاد الطريقات، وهادو غادي نطحنهم في الخلاط الكهربائي في مولينكس، طراب عفوا كهربائي، ونعاودو نتلاقاو.
صافي النكاتين ديالي هنا خليت هاد الطروفه كبار باش نزوق، وهذا هرمشتو غادي نستعملهم في التزيين. وهذا ديال الفاني غادي ندير فيه شي شويه ديال النكاتين، وغادي نخلي غير شويه باش نزوق. غنخلي شويه صافي، وغادي نخلط من تحت للفوق من الاسفل للاعلى بهذه الطريقه دائريه باش ما يطيحش ليا الكريمه، باش الكريمه ما تطيحش. صافي، وغادي نديرو حتى هو في بواطه ونسد عليه ونديرو في المجمد، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. البنات انا جبت الكلاص ديالي بيتو ليله كامله، ودابا غادي ندريسيه في كيسان. ها هو ديال الكراميل. خديت البول الاولى ديال الكراميل. اللي ما عندوش هاد الاله ديال الكلاص ممكن يدير معلقات او مغرفه صغيره، معلقه يبقى يدير معلقه في معلقه بحال هكا. او يدير عندنا هذيك فاش تنديروا البيض في الثلاجه تنديروا فيها الكلاص وتتعطينا كويرات من بعد وتنديروهم في الكيسان. راه طريقه سهله وتيجي لذيذ بزاف وتيعجب الاطفال، تعجبهم بزاف وسهل. غادي ناخذ دابا ديال الفريز وندير البول ثانيه ديال الفريز. من الاحسن خليوه ليله كامله. النكهه الثالثه ديال فاني.
من بعد ما كملت الكيسان ديالي في الدريساج زوقتهم بهاد النوكاتين اللي صايبت معكم. وهاد النوكاتين اللي هرمشتها غنديرها من الفوق. بحال هكا. وغادي نزوقو من الفوق بصوص كراميل وشوكولا. غادي ندير صوص كراميل من الفوق. غادي نضيف شويه ديال النوكاتين من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكلاص ديال اليوم. نتمنى ينال اعجابكم وتحضروه في البيوت ديالكم. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تبارطاجيوها بالاهل والاحباب باش تعمل فائده. الى فيديو قادم بحول الله.